السلام ورحمة الله. نهضروا على هاد الضجة اللي دابا على التحكيم في المغرب، وخصوصا التصريح ديال الزبرات اللي اتهم مباشرة جيد باللي كيتسير الحكام télécommande من الدار. والسي جيد البارح كيخرج كيقول لنا نمشي ندعيه، اليوم كيقول عندي باش ندافع على راسي. والسي الو السيد راه تهمك مباشرة، كيفاش عندك باش تدافع على راسك؟ راه تهمك مباشرة، يعني خصك تمشي تدعيه وتثبت البراءة ديالك قدام المغاربة. اما هاد الكلام ديالك انت راه كتزيد تبين باللي انت راك اسكن عندك يد في هاد الشيء باش كتقول عندي باش ندافع على راسي. واش دعاك شي حد؟ قدمك شي واحد شي شكاية للجامعة اللي اصلا هي كتقول شنو تدير؟ ما فهمتش. والسيد تاعك خرج سير دعيه، انا كنعرف واحد مظلوم سير دعيه، كيفاش عندك باش تدافع على راسي؟ اذا انت راه حنا عارفين كيفاش كيتسير التحكيم في المغرب، راه عارفينو كيفاش في الانتماء وبالتليفون وبالو. التحكيم على عام على عام غادي مكفس. دابا راه 3 سنين الاخرى عام على عام كيتكفس، وبالفار بنادم بالفار كيتصاق، والفار كيدخل وقت ما بغى. حنا كنشوفوا اللقطة، لقطات كنشوفوها، كاين اللقطة اللي كتعاود، وكاين اللقطة اللي كتدمص، وكاين اللقطة اللي كيحقر عليها الفار، وكاين البيلانتي اللي كيتحقر عليه، وكاين البيلانتي اللي كيتدمص. هادشي راه باين، راه اي واحد يتفرج. تجيب شي واحد خارج المغرب تقول يتفرج في البطولة وتريحوا معاك، غيقول لك هادشي راه عندكم فيه. ان والله الا قال لك عندي باش ندافع على راسي، البارح غنمشي ندعي له، ما غنمشي ندافع على راسي. تسير قدم به دعوه وبين لنا انت البراءة ديالك شنو كاين. الزمط راه ما جاش ودوا وكاك، والتحكيم حنا عارفينه فاسد، عارفين كيف كتسير. واش بالقشور رئيس العصبة غيسير جميع، غيسير عصبه؟ شنو الانجازات ديالو في الكره؟ شنو اش كان شي يدير بعدا هو قبل باش يمشي؟ واش والسيد كي وحنا ما تفهمتي شي حاجة. كره عندنا في المغرب كتلقى واحد حتى كيطيح عليها باراشيد، ما هو كيفهم في الكره، ما هو كان ال domaine، ما هو كان رئيس فرقه ولا كان تيدير شي حاجة. كيفاش كيجي طق كيشد لك العصبة، قاري شي ديبلومات، عنده شي les plans ديال التسيير ديال التحكيم ديال والو. البلاد غادا في كل شيء كتمشي بحالك، الرجل المناسب في المكان غير المناسب، ولا العكس، الرجل غير مناسب في المكان المناسب. المهم الكره بحال هكا راه ما غاديش تجي لقدام، راه ديما تنقولوا راه لا محللين لا هادشي اللي كاين كلشي زرق، واحد تيضرب المعجون تيحلل، كل راه واش على منظومة عندنا في شكال حنا. والله خطاونا ولاد الزماكريه راه ما غنديرو حتى شي حاجة. والسلام ورحمة الله.